في حياتنا اليوميه في حاجات بتعدي علينا ممكن ما ناخدش بالنا منها، واحيانا كمان ما بنبقاش عارفين ايه لازمتها، ولكن بتفرق مع ناس تانية كتير. بالنسبة لي أنا ومتهيألي كل الأشخاص اللي عندهم إعاقة من زمايلي، بتفرق معانا قوي لو إحنا عايشين في مجتمع مجهز بالوسائل والأدوات اللي تخلينا نعرف نستفيد من خدمات المجتمع ده ونعيش بشكل متكافئ مع الآخرين. والنهارده في الفيديو هنوريكم بعض الوسائل والادوات اللي متاحه هنا في انجلترا لاي حد ان هو يستخدمها. وهدفنا إن إحنا نوري إن إعاقة الشخص بتقل كتير لو المجتمع ده مجهز بالوسائل والأدوات اللي بتساعدنا كلنا نعيش زي بعض. الرامب او زي ما بيقولوا عليه بالعربي المنحدر، انا ما افتكرش ان انا شفت اي رصيف في انجلترا ما فيهوش منحدر زي ده. هتلاقي في اي رصيف في اي مكان منحدر، بحيث ان لو في حد قاعد على كرسي يقدر ان هو يطلع على الرصيف ده. كمثال مدخل عماره عادي فيه سلالم، ولكن في نفس الوقت في هنا في الجنب منحدر، بحيث ان لو في حد بكرسي بعجل او كرسي كهربائي يقدر يطلع من هنا ويخش عادي جدا مدخل العماره. والمنحدر ده هتلاقيه في كل مكان، على اغلبيه ابواب المحلات هتلاقي فيه منحدر، وفي نفس الوقت في محلات كتير بتوسع الابواب بتاعتها بحيث ان يبقى فيه اكسس او مجال عشان اي حد معاه كرسي بعجل يقدر ان هو يخش. فده شيء اساسي. الديسيبل باركينج او المكان المخصص لذوي الاعاقه ان هم يركنوا فيه، وفي الغالب عشان تركن في المكان ده لازم يكون معاك ديسيبل بادج. للاسف في بعض الاحيان بتلاقي ناس بتستغل ان هي اصلا ما تكونش ديسيبل او اي حاجه، وتلاقي ان المكان ده فاضي وتركن فيه، على ان الاماكن دي بتبقى معموله مخصوص بساعه معينه عشان تقدر ان هي تساعد اي شخص عنده اعاقه ان هو يقدر يطلع من العربيه بتاعته. لان اغلبيه الوقت العربيات بتاعه ذوي الاعاقه بتبقى ممكن تكون كبيره شويه، فبيحتاج ان هو ياخد مساحه اكبر. في نفس الوقت الاماكن دي بيختاروها بعنايه ان هي تكون في اماكن سهله على ذوي الاعاقه ان هم يقدروا مثلا يخرجوا من العربيه، يروحوا مثلا يدفعوا حق الركنه، او يكون قريب جدا من السيتي سنتر بحيث ان هو يسهل عليهم ان هم يخرجوا ويروحوا المحلات والكلام ده كله. فدايما الاماكن دي بتبقى محطوطه في اماكن معينه لغرض محدود. فطبعا يعني يفضل ان محدش ياخد ديسيبل باركينج وهو اصلا مش ديسيبل. احنا بنكمل مع بعض زي ما قلت لك يعني الوسائل اللي بتسهل علينا حياتنا هنا. الاشخاص ذوي الاعاقه بيقدروا ازاي يتحركوا بشكل يعني متساوي مع الاخرين، وهي الباص. في كل الوسائل اللي بتساعد كل الاعاقات ان هي تقدر تستفيد من الخدمه بشكل متكافئ ومتساوي. انا هحتاج دلوقتي طبعا ان انا اعدي الشارع عشان اروح الباص ستوب اللي على الطريق التاني. المحطة هنا مشكلتها بقى ان هي مش واضحة قوي عشان الزرع مش بيبينها. محطات هنا في UK ما بتتكلمش عموما، لكن في دول تانية كتيرة المحطات ممكن ان هي تكون بتتكلم. كل الباص ستوبس هنا في البلد دي، يعني لما كنت في ألمانيا او في دول تانية في اوروبا، لما تدوس على حتة في المكان هنا تسمع اسم المحطة وتسمع كمان فاضل كام منت عشان الباص يجي. الطبيعي ان السواق لما يشوف الستيك بتاعتك يقف، بس عشان تضمن ان هو يقف وانه ما يعدكش ممكن من آن لآخر كده ترفع ايدك فهو يقدر يشوفك او تبقى سامع الطريق عامل ازاي. Thank you very much. طبعا زي ما يعني كنا بنقول الميزه في الباص ان هو في تسهيلات كتيره. فمثلا في علامه حرف الاس مكتوب هنا بطريقه برايل على الزرار بتاع اللي احنا بندوس عليه. الجرس زي ما احنا سامعين كمان دي المحطه اللي جايه، بيقولوا ان المحطه الجايه اسمها لونزوود سكول. فالباص بيتكلم وبيعرفك اسم المحطه اللي جايه. كمان السواق بيبقى عارف ان في راكب في الباص عنده ديسابيليتي او بلايند، فبالتالي كفيف، عنده اعاقه بصريه يعني او اي نوع من انواع الاعاقه، فبيستناك لما تقعد ويبقى عارف انت هتنزل فين، بيسالك احيانا، فده برضو بيساعد كويس. طبعا الشاشه دي هدفها ان اسم المحطه يتكتب عليها، فبالتالي الاشخاص اللي عندهم اعاقه سمعيه يقدروا برضو يقروا اسم المحطه. ففي حد
بيسمع اسم المحطة، في حد تاني بيقرأ اسم المحطة، المسألة تبقى متاحة لكل الناس. هو الحقيقة طبعا ان انا كنت المفروض ابقى لابس الماسك لان ده حاجة اجبارية، بس اللي حاصل ان انا اول ما لبست الماسك اتقطع، فبالتالي انا يعني مش عارف اعمل ايه بصراحة، بس هو ده اللي ايه الموقف الحالي، وربنا يستر، لان المفروض ان كلنا نبقى لابسين الماسك واحنا موجودين في الباص. بعد كده يبقى معايا كذا ماسك احتياطي عشان نقدر نتعامل مع الازمه دي. Thank you. احنا حاليا داخل حمام في بيت شخص ذو اعاقه حركيه. الحمام هنا مجهز بالكامل بحيث ان هو يسهل عليه الحركه الكامله جوه الحمام. خليني اوريكم بعض التجهيزات وايه الحاجات المستخدمه هنا في الحمام. طيب بما ان الشخص صاحب الحمام هنا ما بيقدرش على الحركه خالص، فبيستخدموا حاجه اسمها هويست. الهويست ده بيتم استخدامه للحركه الكامله في البيت كله. يعني هو جاي هنا الحمام وبعد كده بيخش غرفه النوم وبعد كده بيخش الليفنج روم. فالشخص اللي عنده اعاقه حركيه المسؤول عنه بيقعده في حاجه اسمها سلينج ده يعني زي حته قماش كده بتركب هنا في الحته دي، بتعمل لها هوك، وبعد كده بيقدروا ان هم يحركوه بالريموت كنترول، مثلا يطلعوه فوق او ينزلوه تحت. كده ينزل تحت، كده يطلع فوق. وفي نفس الوقت برضو لما بيجي مثلا من غرفه النوم يجي هنا على الحمام، يقدر ان هو يفصل كده ويتحرك حركه كامله في الحمام كله في اي حته في الحمام. فالهويست ده من اهم الحاجات اللي بيستخدمها الشخص ذو الاعاقه الحركيه بحيث ان هو يتحرك براحته في البيت بتاعه. هنا برضو الحوض مجهز لاي شخص على كرسي متحرك، يقدر ان هو يجي يقف هنا قدام الحوض ويقدر ان هو ينزل الحوض تحت او يطلعه فوق حسب طبعا الليفل بتاع الكرسي بتاعه. وفي نفس الوقت مفيش زراير عشان يولع النور، ففي هنا سنسور يشتغل النور على طول. طيب بعد ما استخدمنا الهويست عشان ننقل مثلا الشخص من غرفه النوم للحمام، هنا نقدر ان احنا نجيبه هنا البانيو او الباث بتاعه، يقدر مثلا ياخد شاور. وفي نفس الوقت الباث ده بيطلع كده، والجزء ده يقدروا يغيروا عليه مثلا الهدوم او يستخدموا الدش على الطبقه دي. في برضو هنا في الباث ده التحكم في الباث نفسه بحيث ان هو يطلع لفوق او ينزل لتحت، عشان الشخص المرافق اللي بيساعد يقدر برضو ان هو ما يتنيش ظهره جامد او يفرد ظهره جامد، يقدر ان هو يتحرك بسهوله. فكل دي تعتبر وسائل في البيت هنا تقدر ان هي تساعد الشخص المعاق ان هو يتحرك بسهوله ويعيش حياته عادي جدا. لكن في نفس الوقت بعض التجهيزات اللي موجوده في الحمام هنا دي لازم انت تشتريها، ما بتشتريهاش الحكومه بس بتقدر ان هي تتكفل بالهويست ده. فالهويست ده لازم يبقى متاح عند اي حد عنده اعاقه حركيه. فبس دي نبذه بسيطه عن الحمامات لذوي الاعاقه الحركيه. وسيله كمان مهمه جدا انا شخصيا بتساعدني كتير ان انا اتحرك لوحدي وابقى مستقل وانا بمشي، هي الترافيك لايتس او اشاره المرور. زي ما احنا شايفين كده في الاول في الارض في الزلط الصغير ده، هو اسمه زيبرا كروسنج. والزلط ده هدفه ان لو انا ماشي لوحدي بالعصايه وداخل عليه، العصايه تعمل الصوت ده او رجلي تلمسه، فاعرف ان احنا مش على رصيف عادي، احنا عند اشاره المرور. الترافيك لايت دي او اشاره المرور يعني بتبقى دايما مجهزه بالوسائل اللي تساعد كل الناس اللي عندهم اعاقات مختلفه ان هم يقدروا يستعملوها. فهي اعتقد ان ارتفاعها مناسب للناس اللي عندهم اعاقه حركيه، يقدر يلمسها وهو قاعد على الكرسي المتحرك. بتصفر، الشخص اللي عنده اعاقه بصريه يقدر يستعملها. العلامه الصغيره اللي تحت دي بتلف وبتعمل فايبريشن، فالناس المكفوفين الصم اللي عندهم اعاقه مزدوجه يعني بصريه سمعيه يقدروا يستعملوها، وهكذا. طبعا مش 100% من اشارات المرور اللي موجوده في انجلترا بتصفر وبتعمل فايبريشن، ويمكن ده مسار اهتمام واعتراض من جمعيات الاشخاص المعاقين هنا، لان هي بتكلف الحكومه كتير. لكن على الاقل في حتت كتير قوي في ليدز ده بيكون بالنسبه لي وسيله مناسبه، لاني بقدر باستقلال اعدي الشارع لوحدي واعتمد على نفسي من غير ما اقعد ادور على حد يعديني الشارع ويعديني ازاي ونمشي ازاي والخطوره وهكذا. الامثله اللي شفتوها النهارده دي هي جزء
من حاجات كتير متاحه في انجلترا للاشخاص ذوي الاعاقه، بحيث ان هم يقدروا يمارسوا حياتهم العاديه عادي جدا، وما يبقاش في عندهم اي مشاكل. وهنا الحقيقه مهم جدا انه نفتكر كويس ان هو شخص زيه زيك تمام، عنده اعاقه جايه بالاساس من ان المجتمع مجهز او غير مجهز. وهنا من المهم جدا ان احنا نقول ان هم اشخاص زيهم زي غيرهم، ليهم كامل الحقوق وعليهم كامل الواجبات في المجتمع. عشان كده احنا بنقول عليهم الاشخاص ذوي الاعاقه، اعاقتهم بتقل او تزيد بحسب اللي المجتمع بيقدمه لهم من وسائل وخدمات وتسهيلات. فناخد بالنا من الكلام اللي احنا بنقوله، يعني الكلام اللي احنا بنقوله برضو ده مهم جدا. الترم اللي انت بتستخدمه مفروض يعني زي ما احنا بنحاول ان احنا نعلم نفسنا ازاي ان احنا نتصرف وازاي ان احنا نتعامل في الحياة العادية، ناخد بالنا برضو من الكلام اللي احنا بنقوله. ناخد بالنا من الكلام اللي احنا بنقوله لانه بيفرق مع ناس تانية كتير. يمكن انت ما تاخدش بالك وانت بتقول مجنون، اهبل، اخرس، متخلف عقليا وهكذا، لكن الكلام ده بيفرق قوي مع اصحاب الاعاقات دي، لان هو عنده اعاقة ذهنية وهو واسرته بيحاولوا كتير ان هم ينموا قدراتهم، وما ينفعش في الاخر ان هم يتوصفوا مثلا بالتخلف العقلي. فمهم قوي ان احنا ناخد بالنا من المصطلحات لان هي بتأثر في حياة ناس تانية كتير. فيا رب يكون الفيديو النهارده عجبكم، وان شاء الله يعني كل فتره نحاول ان احنا نعمل حاجه توعويه ليها علاقه بالاعاقه او ليها علاقه بالمجتمع نفسه. فبس بما اننا بقى خلاص بقينا نخرج ونتعايش، وده شيء كويس، فنحاول ان احنا بقى نخرج ونصيع وكده، ولا ايه؟ ولا يقول هنصيح ولا ايه؟ ها؟ ولا ايه؟ اشوفكم ان شاء الله الفيديو اللي جاي. السلام عليكم.